السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة إيكوفيابل. الكور ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون على les caractéristiques de position. Donc les caractéristiques de position permettent de représenter une série statistique par une grandeur à caractère central. Donc il existe en gros trois caractéristiques de tendance centrale. كاين le mode, la médiane ou on a la moyenne arithmétique. Donc في هذا الكور ديال اليوم غادي نهضروا على le mode. دونك باش نفهموا مزيان شنو هو لو مود غادي ناخذ واحد ليكزامبل. هاد ليكزامبل غيكون في الكا ان كا دان كارactère discret. Donc une enquête auprès de 100 femmes menée sur les pointures a permis d'établir le tableau suivant. Donc في هاد لو تابلو هذا série statistique كنلاحظوا بلي عندنا دونك عندنا اول حاجه بعدا لا بوبولاسيون هي 100 femmes. عندنا لو كارactère étudié اللي هو لو بوينتور. دونك عندنا لي كارactères ديالنا اللي هما لي بوينتور فوالا يعني من 35 حتى ل 42 وعندنا ليفيكتيف ديال هاد 100 فام كل لي فام يعني كل فام شحال لي بوينتور ديالهم بيان سور هنا في التوتال كيخص يكون بحال عندنا 100 خصنا نلقاو لو ميم يعني التوتال ديال البوبولاسيون. دونك باش نفهموا مزيان شنو هو لو مود غادي نجاوبوا على هاد الاسئله هذا. دونك اول حاجه كاين ليفيكتيف لو بلو élevé. في ليفيكتيف هناك كنلاحظوا باللي ليفيكتيف اللي هو لو بلو élevé هو 22. D'accord. Donc, quelle est la modalité qui correspond à cet effectif? La modalité qui correspond à cet effectif, il y a 37. Donc, quelles sont les pointures que l'entreprise doit fabriquer? Donc, les pointures, bien sûr, il y a 37. Donc, pourquoi? Donc, parce qu'ils correspondent à l'effectif le plus élevé. C'est la pointure la plus fréquente. Bien sûr, automatiquement, quand la pointure il y a le plus de monde la plus fréquente, il y a 37. Donc, les 100 femmes, la pointure il y a أكثر هي 22. D'accord. دابا غادي نشوفوا من هنا غادي نستلخصوا واحد لو conclusion ديال définition ديال le mode. Donc voilà, le mode est la valeur du caractère qui correspond au plus grand effectif ou à la plus grande fréquence. Donc elle est appelée aussi la valeur dominante, la valeur la plus fréquente ou la valeur modale. Donc on note MO. Donc MO هي l'abréviation ديال le mode ولا هي باش كنرمزوا le mode MO. Donc غادي نديروا لهاد لا سيري ستاتيستيك غادي نديروا لها واحد لا ريبريزونطاسيون غرافيك باش نفهموا اكثر باش كيبان لينا. دونك الغرافيك من لي زافونتاج ديالهم انهم كيبينوا لنا كيوضحوا لنا دوك لي سيري ستاتيستيك. دونك هنا كنلاحظوا باللي عندي ليفيكتيف ديالي لي كاركتير ديالي اللي هما لي بوينتور عندي اوريزونتالمون كنلاحظوا لي بوينتور. Donc on a le plus élevé, l'effectif le plus élevé, il y a 22, il correspond à la pointure 37, il y a le modal Diana, le mode Diana. D'accord. Donc on a l'échelle Diana, il y a le باش خدمنا. Donc خدمنا verticalement 1 centime qui il représente 3 femmes. Horizontalement qui شكل كل centime la pointure Diana. D'accord. Donc نساليو مع l'exemple donc غناخذ واحد الريمارك. دونك عندنا دابا هاد لي سيري ستاتيستيك هادي كنلاحظوا في هاد لا سيري هادي لو شيفر اللي كيتعاود لينا اللي هو شنو هو 10. دونك هاد لو شيفر هذا كي سو ريبيت هو يعني هو لو سول شيفر اللي كيتعاود لينا. دونك هنا شنو كنقولوا بلي هاد لو مود كي داير هو اوني مودال. في لا دوزيام سيري كنلاحظوا بلي ما عندي حتى شي شيفر كيتعاود. دونك هنا كنقول بلي نيا با دو مود. هنا كنلقى بلي الا لاحظت كنلقى بلي عندي دو شيفر اللي كيتعاود عندي 16 وعندي 14 كيتعاودوا ليا بلو ميم افيكتيف. دونك هنا شنو كنقول بلي سي ان مود اللي هو كيداير كاركتير ديال كيفاش نقدروا نوصلوا بلي هو بي مودال. الا كان عندي اكثر من جوج ديال لي شيفر كيتعاودوا بنفس ليفيكتيف هنا كنقول بلي ملتي مودال. فوالا هادو يقدروا تحطوا ليا في لي زيكزام يعني ضروري خصنا نرد معاهم البال. دونك دابا غادي نشوفوا ان كا دان كاركتير كونتيني يعني ما كيكونش عندي دي شيفر يعني ما كيكونش عندي واحد لو مود اللي هو بريسيزي كيخصني انا نحسبو ونحددو باش نلقاه. دونك اول حاجه لو مود s'applique à la classe qui correspond à l'effectif maximum. Celle-ci est appelée la classe modale. دونك اول حاجه غادي نشوف هذا ليكزامبل هذا. عندي هنا هذا ليكزامبل هذا les enseignants d'un lycée ont été classés d'après leur ancienneté dans l'établissement. Donc عندي واحد les anciennetés عندي واحد 22 enseignants
ils sont été classés selon leur ancienneté في l'établissement. Donc اول حاجه كما كنلاحظ عندي دي انترفال. دونك انا شنو هو ليفيكتيف لو بلو الفي هنايا هو 8. هاد 8 الكوريسبوندون هاد الانترفال هادي 5 و 10. دونك انايا هنا ما يمكنش ليا نقول لو مود الي يعني راه محصور ما بين 5 و 10. كيخصني نحدد ان مود بريسيزي. دونك غنتبع هاد لي زيتاب هادو. اول حاجه كيخصني نعتمد على لا ميثود اريثميتيك. اول ايتاب كنديرها on doit vérifier que les amplitudes sont égales, sinon on doit corriger les effectifs. اول حاجه شنو كنقصدوا بلي زامبليتود؟ هنا كنلاحظ بلي الانترفال ديالي كيتزاد ب 5. الدوزيام انترفال كيتزاد اوسي ب 5 et ainsi de suite. كلهم كيتزادوا عندي بلو ميم امبليتود. هنا كنقول بلي لي زامبليتود sont égaux. Donc deuxième étape شنو كندير؟ on cherche la classe modale. Donc حنا قلنا بلي l'effectif le plus élevé هو 8. donc la classe modale qui correspond à cet effectif il y a 5 et 10. Troisième étape, on estime la valeur du mode par la formule suivante. كيبقى عليا بلي نحسب هاد الفورمول هادي. نطبق هاد الفورمول باش نحصل على ان مود اكزاكت. اول حاجه عندي L1 plus L2 moins L1 fois D1 sur divisé sur D1 plus D2. دونك شنو كيعنيو ليا هاد L1 و D1؟ اول حاجه L1 هي هاد لو شيفر اللي كيكون عندي في الانترفال، كيكون بروميير شيفر في الانترفال، هي مثلا هنا 5. L2 كتعني ليا 10 لا دوزيام شيفر في الانترفال. D1 شنو كتعني؟ ديفيرونس اونتر NI de la classe modale, la différence entre NI de la classe modale et de la classe précédente. يعني هنايا في هاد l'exemple 8 moins 3. Et D2 شنو كتعني ليا؟ ديفيرونس اونتر NI de la classe modale اللي هي 8 et NI de la classe suivante اللي هي 4. donc 8 moins 4. دونك هنايا غادي نطبقوا هاد لا فورمول هادي في هاد لو كا هذا. عندي MO دونك L1 شناهي؟ هي 5. قلنا هي 5. L2 moins L1 دونك هي 10 moins 5. D1 قلنا هي 8 moins 3 و D2 قلنا هي 8 moins 3. دونك غنطبق لا فورمول ديالي وغنحسب عادي. غادي تعطيني في الاخر غادي نحسبها عادي. دونك غتعطيني هنايا 5. دونك هذه خدمتها بوحدها فوالا. دونك عادي الحساب عادي. هنا ما غاديش ناخذ ديفيزي، ما خصنيش انا ناخذ الشيفر اللي هو غادي نخدم به عادي. دونك 25 على 9 غتعطيني بحيث انا خصني ندير الشيفر اكزاكت، ما خصنيش انا كسر. دونك غتعطيني في الاخر هذا لو شيفر هذا لو شيفر هذا هو لو مود. دونك هنايا حسبناها يعني بار كالكول. دونك دابا غرافيكمون كيفاش غنحصلوا عليها؟ كيخص يخرج عليا خص يخرج عندي لو ميم مود في غرافيك وفي بار كالكول. دونك هنايا عندي اول حاجه لو تيتر هيستوغرام ريبريزونطون لونسيانتي دو 22 enseignants. دونك عندي هنايا توجور عندي ليفيكتيف كيكونوا فيرتيكالمون، الكاركتر ديالي كيكون اوريزونتالمون. دونك كنخدم بالهيستوغرام. بيان سور انا عندي كا دان كاركتر اللي هو كونتينيو. دونك ما غاديش نخدم بالدياغرام، غنخدم بالهيستوغرام. دونك حنا ديجا درنا الكور ديال لي ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك يعني هنا كيفعني انا خصني نعرف كل غرافيك امتى غادي نستعملو في اش من كا. دونك فوالا. دونك خدمت فوالا. هنا كيفاش كندير نحصل عليه غرافيكمون؟ كنرسم واحد لالين ما من هنا من هاد لوكا هذا. دونك حنا اول حاجه بعدا ليفيكتيف اللي هو لو بلو الفي اللي هو 8 الكوريسبوندون لهاد الانترفال هادي. كنرسم واحد لالين من هنا من القنت للقنت، يعني من الكوتي حتى لهاد لاكوتي هادي. هاد لالين هادي غادي ندوز منها واحد لالين اللي حتى لهنا، يعني من الفوق حتى لتحت. البلاصه فين غادي تجيني خصها تجيني لو ميم شيفر اللي جاني بار كالكولمون. فوالا. دونك هنايا عطاني لو ميم. دونك ليشيل اللي استعملت يعني 1 سنتيم كل يعني فيرتيكالمون كل سنتيم كيشكل ليا ان انسينيون، و اوريزونتالمون كل سنتيم كيشكل ليا واحد لومبليتود اللي هو ديال 5 اللي هو هذا. فوالا. ما نحاول ما ننساش هاد لي ديتاي هادو لانهم كيضيعوا ليا لهم النقاط. هادشي بيان سور ملي كيكون عندي في لي زيكزام. فوالا. دونك بالنسبه يعني باش الا بغينا مثلا نقراو هاد لي غرافيك هذا، يعني كنشوفوا 3 انسينيومون عندهم لا ديوري ديال لونسيانتي ديالهم
كتراوح ما بين 0 و 5. عندي 8 enseignants. La durée ديال l'ancienneté ديالهم كتراوح ما بين 5 ans et 10 ans. عندي 4 enseignants. La durée ديال l'ancienneté ديالهم كتراوح ما بين 10 et 15 ans. Et ainsi de suite. Voilà, donc هنا كيكون كيسالي لنا الكور. Voilà, donc في الكور بروشين ان شاء الله غادي نهضروا على la médiane وغادي ندوزو عاوتاني la moyenne arithmétique. Voilà, donc j'espère que vous avez bien compris et merci, à la prochaine.